كي دايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ كتعاودوا راكم مزيان؟ صبحتوا راكم مزيان؟ الحمد لله على كل حال. وصفات امين طبيعيه. كنقولوا كما كيقول لك مثلا شي كلمه يعني مهمه، كيقول لك وديرها حلقه في ودنيك. الحبابات ديالي الفجل الاحمر هنا درتو حلقه في عينيا، لا ماشي في عينيا، في ودنيا. قال لك ديرهم حلقه في ودنيك. الحبابات ديالي الفجل غادي نقول لكم المنافع ديالو كثيره ومتعدده، ولكن من اليوم غادي نديروه في حلقه في ودنينا. الحبابات ديالي كنشكركم على التعاليق الزوينه ديالكم والغزاله ديالكم، كنشكركم بزاف وكنحماق عليكم وكنموت عليكم. الحبابات ديالي مثلا غادي نعاود لكم على الفجل، الفوائد ديالو، ونتعرفوا شويه على الفجل. ومن بعد غادي نديروا واحد الوصفه جد رائعه مهمه بزاف. غادي نديروا اول وصفه، وهي غادي نديروها على الناس اللي كيكحبوا، الناس اللي كتجيهم واحد الكحبه بالليل، يعني حتى الليل ملي كيبغيو ينعسوا يتسرحوا وكتجي هذيك الكحبه. ولكن انا جبت لكم السر الوحيد اللي غادي تفاداو به هاد الكحه ان شاء الله، اللي هي السعال، بالنسبه للوليدات ولا النساء ولا حتى الرجال. من هذا المنبر هذا ما غاداش نساو الرجال، ولكن هذه الوصفه هذه راها مهمه بزاف بزاف بالنسبه للرجال. وتحياتي للرجال داخل الوطن وخارج الوطن. الحبابات ديالي نقرافي الفيديو بلاتي. المهم مع الحبابات ديالي غادي نقرافي الفيديو وغادي نرجع معكم. المهم غير بلاتي، كنعرفوا في القديم الفجل كانوا كيستعملوه في الحمى والصداع ومحاربة التسمم، وكانوا كيعالجوا به حتى الحشرات ومحاربة الديدان المعدية اللي كتكون في المعدة، الناس اللي كتكون عندهم الديدان في المعدة، وعلاج مشاكل الكبد. سبحان الله الحبابات ديالي، هذا الفجل هذا كيعالج حتى المشاكل ديال الكبد، راه زوين بزاف. انا ما كيخطانيش في الدار ديالي، كنديرو في السلطات، كنديرو في العصير، زوين بزاف. كما قلت لكم في مشاكل الكبد. وهذا الفجل هذا اللي كنعرفوا انه من عائله الكورنوب. الفجل راهو من عائله الكورنوب. هذا الفجل هذا فيه فيتامينات متعدده، فيه المعادن، فيه الكالسيوم والنحاس والفوسفور، فيه واحد الرائحه قويه. هاد الرائحه هذه قويه، راك عرفتوا ملي كنحكو، يعني كنحكو كنديروا مثلا كعصير ولا في السلطات، فيه واحد الرائحه قويه، ولكن راه فيه واحد المنافع زوينه بزاف كما قلت لكم. وفيه الالياف كثيره، واحد النسبه كبيره ديال الالياف. وفيه كما قلت لكم هذا الرائحه قويه. وما تنساوش الحبابات ديالي الاوراق الخضراء حتى هي راه كنستعملوها. انا غادي نوري لكم كيفاش تستعملوا هاد الاوراق الخضراء. عندها واحد المنافع كثيره، كيعطي الجسم ديالنا واحد النشاط، واحد الحيويه. كنصحكم ما تقشروش، انا ما كنقشروش، كنخليه بالقشره ديالته، لان القشره ديالته راه هي اللي فيها الفوائد باش تستافدوا منه. واش عارفين الزيت ديال الفجل حتى هويا؟ الزيت ديال الفجل راه كنعالجوا به المفاصل، كنعالجوا به المعضلات، كنعالجوا به حتى الروماتيزم، وكينشط الدوره الدمويه. وكنستعملوه في وصفات البشره والشعر. البشره كيخليها نقيه وواحد النضاره زوين بزاف. انا كنستعملو، اعود ما قلت، انا كنستعملو في البشره ديالي. راكم عارفين كما قلت لكم انا ما كنستعملش المكياج، كنستعمل غير الوصفات الطبيعيه. مثلا الفجل غادي نعطيكم الوصفه كيفاش تعاملوا مع هذا الفجل هذا. هذا الفجل هذا اللي غادي نديروا حلقات في ودنينا ان شاء الله. الا كليتيه حتى هو كيفتح الشهيه، مفيد للامراض الصدريه، الناس اللي كتحس بالامراض الصدريه، السعال، نزلات البرد، وكيحمينا من هشاشه العظام. سبحان الله العظيم، هذا الفجل هذا كيحمينا من الهشاشه ديال العظام،
وكيحمي الانسان من التسوس ديال التسوس، يعني تاكلوه يوميا كيحمي حتى من التسوس، ما كيجيش كاع التسوس في الافواه ديالنا ديال وليداتنا، وكيمنع من حدوث ازمات قلبيه سبحان الله العظيم، وكينشط الفروه ديال الراس والشعر. الشعر كيولي قوي الا استعملنا بواحد الطريقه يعني منتظمه، الشعر ديالنا كيولي قوي، وحتى الفروه الراس كينشطها وكينشط الدوره الدمويه. وحاجه اخرى ضد القشره، ضد القشره والناس اللي كتساقط لهم الشعر، كيقوي الدم. الناس اللي كيعملوا مثلا التخسيس، اللي بغات دير الريجيم، هذا الفجل هذا راه جد رائع. راه هو كما قلت لكم من فصيله ديال الكرنب، راه فيه انواع، ولكن بالخصوص هذا الفجل هذا الاحمر، هذا الفجل هذا الاحمر زوين بزاف، وفيه واحد المنافع كبيره وكثيره. كما قلت لكم كيعطي للبشره واحد النضاره وزوين بزاف. الاوراق ديالو، هاد الاوراق هاد الخضره هذه كتقوي الجهاز المناعه، وكتقتل الخلايا السرطانيه، وكيفتح فتح الشهيه. غادي نعطيكم واحد الوصفه جد رائعه ديال الكحه. الناس اللي كتعاني من الكحبه، غادي نعطيكم واحد الوصفه. وكما قلت لكم ما نقشروش، غير نغسلوه مزيان، نغسلوه مزيان. وهاد الاوراق هذه، هاد الخضراء هذه حتى هي غادي نستعملوها ان شاء الله. مثلا غادي نستعملوها في السلطات، كنغسلوها مزيان وكنديروها بحال الشكل ديال الخس، كنقطعوها. عوض ما نديرو الخس يعني الشوكه، عوض ما نديرو الخس كنديرو هاد الاوراق هذه، الناس اللي كتقلب على التخسيس. غادي ندير معكم الوصفه باش نطول عليكم الفيديو وكي جيتكم بالفجل. غادي نديروا حلقه في ودنيه، وديروا حلقه في ودنيكم. غادي نعطيكم ان شاء الله الوصفه دابا حالا ديال الفجل، كيفاش غادي نتعاملوا الناس اللي كتجيهم هاد الكحبه هذه. غادي نعطيكم الوصفه ان شاء الله. البنات وهي البنات، اجي ونديرو وصفات باش نبقاو زوينات. عجبتكم ياك؟ كتجيب لكم الضحك ياك؟ ايوا الفجل ديروا حلقه في ودنيكم، راه زوين بزاف، كينقي البشره والشعر كيطولو وكيقويه وكيحيد حتى الكحبه. ايوا هذيك الكحبه الصقعه اللي تتخليك حتى تتنعسي هو تتجي تبقاي تكحبي كتجيك واحد الكحبه. اش غادي نقول لك، ما تنعستي، وبالخصوص الا كان تابعك الخدمه يا الحبيبه ديالتي وتعاد تفرجي. ولكن انا جبت لكم الحل اللي غادي تهناو من هاد الكحبه هذه. يلا معايا، اجيو معايا، مرحبا بكم معايا في داري. الحبابات ديالي هنا كما قلت لكم الفجل هذا، ولكن هادو غادي نخليهم باش نديرهم البشره ديالي من بعد. غادي نحكم في الحكاكه اليدويه، وغادي نديرهم البشره ديالي، غير غادي نخلطهم مع يوغور المسوس هاد بالقشره ديالتهم، وغندير بهم الكوماج وسميتو. ولكن اللي مهم اليوم هي الكحبه اللي دايره لنا حاله بالليل. اجيو معايا. المهم هاد الاوراق الخضراء غادي نديروا بها ان شاء الله سلطه في وقت الغداء. نتوما ديروا بها سلطه وقت الغداء. قطعوا فوقها بصيله، من خصوص الناس اللي كدير التخسيس الريجيم، قطعوا فوقها واحد البصيله وشويه مليحه وشويه زيت البلديه، وناكلوها سلطه في وقت الغداء ولا قبل الغداء، من احسن قبل الغداء. دابا غادي نديرو هذا الفجل هذا، غادي نقطعوه باش ما تهرس لياش هذه لحقاش دير ميمو فيها الشقه بزاف الغسيل والمسيح. غادي ندير هذه ان شاء الله، غادي نقطعوها على 4 بحال هذا الشكل هذا، وغادي نديروها في الخلاط. ها هو مسدود، ها نتوما بالقشره ديالتو. بالقشره ديالتو، القشره راها فيها منافع كثيره. هانتوما كنقطعوا بحال هذا الشكل هذا، ما ديروهاش كامله وديروها طحنوها، راه تهرس لكم الماكينه وتبقاو بلا ماكينه. هانتوما كنقطعوه، غادي نديروه عصير باش على حساب الكحبه باش ما تبقاش فينا. هذا الفجل هذا راه كما قلت لكم المنافع ديالو زوينه بزاف، بالخصوص كيقوي المناعه
وبالخصوص الرجال كيقوي الاعضاء التناسليه. هذا الفجل هذا راه زوين بزاف. الرجال تقولوا لك رانا ناسينا وصفات ناسينا، ما كتقولناش كاع الرجال. هانتوما الرجال الفجل راه زوين، استعملوه كمشروب كعصير قبل ما تنعسوا، راه زوين بزاف. هانتوما راه غير رخيص الحمد لله، في المغرب موجود حتى هنايا عندنا هنايا في اسبانيا موجود، في اوروبا راه موجود الفجل بانواعه. كاين الابيض، كاين هذا الاحمر، هذا راه فيه انواع. هو كما قلت لكم راه من الفصيله ديال الكرنب. غنديروا واحد العصير زوين بزاف، ما فيش لا سكر لا حتى حاجه، وانما غادي نخلطوه مع العسل الحر. العسل الحر اللي خاص يكون عندكم، ما ديروش العسل ديال السكر، العسل الحر. غادي نطحنوا هذا العصير هذا، وغادي نرجع معكم ان شاء الله باش نوري لكم كيفاش غادي تشربوا هذا العصير هذا باش يحيد لكم ان شاء الله الكحبه ان شاء الله. العصير ديالنا هانتوما يا كيفاش كيطحن صافي. هانتوما كيفاش كيجي بواحد اللون زوين تبارك الله، وهذا اللون هذا اللي فيه زوين وما يعطيناش النضاره للبشره. هانتوما عندي هنايا العسل الحر، العصير ديالنا ها هو موجود كيبان لكم ياك. كناخذوا واحد الملعقه عامره بحال هذا الشكل هذا هانتوما، وكنخلطوه مزيان. ما غاداش نشربوه كامل، غادي نخلطوه مزيان. هذا العسل هذا والفجل نقرب لكم هانتوما يا، غادي نخلطوه مزيان، وغادي نحتفظوا به واحد القرعه ديال الزاج معقمه. ويوميا قبل ما نعسو غادي نشربوا منه واحد 3 جرمات ولا 3 المعالق كبار قبل ما نعسو بالشفاء ان شاء الله. هاد الوصفه هذه راه زوينه بزاف، راه غادي تفاداو الكحبه، بالخصوص هذيك الكحبه الصعيبه اللي كتجيكم بالليل اللي ما كتخليكمش كاع تنعسوا، ها هي تفاداوها. هانتوما يا غادي نديرو، انايا غادي نحتفظ به بواحد القرعه ديال الزاج عندي معقمه كما قلت لكم. الزاج تستعملوا غير القراعي ديال الزاج المعقمين، راهم زوينين بزاف وكيخلي لكم يعني الوصفات اي حاجه معقمه وكدوم واحد المده جد سيمانه. هانتوما يا العصير عندنا هو واجد، غادي نديرو انايا في القرعه وغادي نحتفظ به ان شاء الله. هاد الوصفه هذه راه جد رائعه. واما الاوراق الخضراء اللي ديال الفجل غادي نديرهم ان شاء الله فوقهم بصيله، وغادي ناكلهم ان شاء الله. الناس اللي كيبغيو التخسيس وكيخلي الجسم بواحد النشاط بواحد الحيويه، الحبابات ديالي هاد الفجل هذا راه جد رائع. وكنتمنى تعجبكم الوصفه ديالي ديال اليوم ديال الفجل الاحمر، راه زوين بزاف. ديروه حلقه في ودنيكم، هذا الفجل هذا راه زوين بزاف ومفيد. المهم هادو انايا غادي نديرهم وصفه الوجه ديالي ان شاء الله. غادي نحكو بالقشره ديالته، وغادي نخلطوه مع يوغور الممسوس وشويه ديال الورد، وغادي نديرو البشره من بعد. وغادي ندير معكم ان شاء الله الوصفه ديال البشره باش نوري لكم كيفاش غادي ديروا الكوماج بالفجل، وغادي يخلي لكم البشره ديالتكم جد رائعه. الحبابات ديالي ما سخيتش بكم، ومع السلامه في فيديو جديد. وما تنساوش تبارطاجي باش تعم الفائده على الجميع، والناس اللي فيهم الكحبه مساكن بزاف في سبيل الله نعاونوهم باش تحيد لهم الكحبه ان شاء الله. السلام عليكم وراكم عزاز.